خير سهيب، صباح النور. تتشمش. شوفوا سهيب تيتشمش في الشميشه، تيشمش رجيلاتو. والله الا اشتاقينا الشميشه، ما كرهتش انا نطلع حدا في داك الشريجم، ندلي رجلي ونجلس نتشمش. سهيب. نطلع حداه. طلع حداه. انت راك مريض ولدي، الشمس غادي تضرك. غنحيد لك هاد الطاوه. عندك طيح مغيار مغيار. انس، سهيب، ها وحدك. انس، سهيب، تشوفوا في زكريا، ها وحدك. سهيب، سهيب، دير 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 قوه، دير قوه، دير دير قوه، دير قوه. خليه يبعد منه. دير قوه، دير قوه، قوه. فاطمة تتوجد الباربه، الباربه الفطور. صافي، من دابا وحنا الباربه خيزو، الباربه خيزو. درنا خيزو وتشين، نديرو البربه وتشين، ايوا كل نهار رزق خوتي. هادشي اللي كاين. ونهار وزيقو الحمد لله. البربره راه مفيده. كنقشرها وغادي نغسلها. تخليهاش تسلق بزاف، دير لها غير شوية. نسلقها بالماء ديالها. ايوا لا لا، ماما يكس كتحنان. شنو قال لك؟ عندك جاو العصير خايب، هذيك راه ديال عمتك راه كتطحن مزيان. العصير راكم خايب. قال لي صفيه، شنو هذيك اللي كتطحن مزيان؟ شنو تصفي فيه؟ يعني هو اللي كانت مصفي. كتخليها. هو ولفو عليه مهرشم. طروفه. ولفتو عليه. ديري لهم عصيركم فاطمة اللي مولفين تديروا. ايوا السلام عليكم متابعين ديالنا العزاز، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو عندك كيف عليكم الرضا، يلقاكم هذا الفيديو نتوما في احسن الاحوال ديالكم يا ربي، وعلى خير وبخير، وما خاصكم حتى شي خير، والله يحفظكم لينا المتابعين ديالنا العزاز. ايوا كما كتعرفوا النهار الثاني د رمضان، ايوا حنا بدينا نولفوا الحمد لله. دابا هو مشى. الله يجعل ربي يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال، ويتقبل منا الصيام، وحاجه زوينة ان شاء الله في هاد الشهيات. ايوا ورحنا دابا ولدنا في الدور، صافي نشدو ال service. ال service. يعني عندها شي مهمة غادي تبداها. ايوا الله يعاوننا والله يعاونكم اخوتي العزاز. هادشي اللي كاين. ايوا ونبداو بسم الله على بركة الله. فاطمة راه جنات الخبز ديال الاولى حيداتها، وصلت الماعن اللي صبحوا. ايوا صافي دابا غادي نبداو. انت عطية سهيل. الشمس راه مزيانه الشمس. فيتامين دي. هاد السرايجم ديال الكوزينة تدخلنا منه الشميشه. اسهيب، اسهيب، جلس ورصا سهيب. ولا باسل سهيب، باسل بعد منه نتايا. بعد منه. انت غير منه. بعد منه انس. شوفي هو كيحل فمو، شوف. سد فمك. راه مسكين مازال ما بدلت له ما والو. قال لك بعد منه. بعد منه. يلا خوتي تابعوا معانا. بغيت صويب جامد، هذا جامد بارد عليك. بسم الله على بركة الله، إنها الحريرة. بركة الحماس ياك. بارك. ما نديروش بزاف هاد النهار. شنو بغيتي صويب؟ شنو بغيتي؟ مغسول ياك؟ مغسول مليح. ها انت صهيب راه باردة جامدة، شو كي دايرة شتيها؟ يلا ماما شدات تجيبها. بالو كلشي كيتنكر ولدي الحبيب. صهيب شنو؟ ايوا جيبي الكرافس والقزبور والثومه والبصله. انا ضايقه البصله والمعدنوس والكرافس. حاجة غادي نديرو مولينيكس صافي. المهم فاطمة راه تقرص الخبز، انا نصب الحريره. شكون؟ شكون؟ الحموصه راه مشات. طاحت له الحموصه، صافي خليها ماشي مشكل. سهيب هي عتقرص الخضرة طلقات، انا غنصب الحريره. المهم ما كاينش اللي غيصورنا، ايوا ها نتوما معانا. الخوف ما يدير. ايوا هادشي اللي عطا الله خوتي، ما عندنا ما ندير. الله قسم الرعب فيا واخا بالخشبه، عرفتو راه واخا بالخشبه. قبيلة مشيت نجبد الحوايج هادو نصبنو وضربني الضو. السي محمد دابا عاد مشى يهز غير الفراشة، شوطو الضو مشى ما دارش موراه، ما عرفناش الحل، الرجال ما كاينينش. ايوا انا ما امي مسكينه عاد تقلب على التريسيان ما كايناش. ايوا حنا جالسين تيشوط فينا الضو، لا قسم. دابا تنديرهم بالخشبه وتنحيدهم بالخشبه. ايوا اش غادي نديرو؟ هادشي اللي عطا الله. تيشوط فيها الضو تيشوط، والصابون مجموع والشمس كاينه، ما يمكنلكش ما تصبنيش. الا ما صبنتيش راه تيتجمع، تيزيد يتجمع. الا جات الشتا تلقاو الشتا فين. شوف شي كارثة كي دايرة، مشكل تنعمرهم الشتا تعمر. هنا ما تيضربش، تيضرب غير الداخل وهنايا حيتاش الحديد. هذه ما تيضربش فيها. المطايف كانت ليا تندير غير عيني وميزان. ايوا فاطمة راه مشات قدامها الخبز. حرقتيها؟ حرقات الفران اصلا قليل. راه داير معاك المزيان. والله يا المجهد راه ديما تتشوط الخبز، ديما مشوطني غير انا. شوفوا يديا، ديما مخلي فيك ليماره. الله قاسم. تنجي نحل الباب تتقيسني تتشوطني. الحريره راه وجدات اليوم، انا درت الحريره كما شفتوا نتوما الحريره باينة كتشهي. نتوما درتها جارية شوية، تعجبني الحريره تكون جارية شوية صافي. ايوا تنعاونو فاطمة تجيب لنا التقديه، مشات تقدى لنا فاطمة وصهيب. عرفتوا صراحة شحال الساعة؟ 3. الحريره وجدات بكري بصح. ايوا صافي هادشي اللي طلع. قلنا غادي نديرو اسماء قطع الاتصال بيننا وبينها. يا ايمان قالت شنو نديرو للفطور؟ كنا دايرين الحريره، قالت لي شنو نديرو مع الحريره؟ قلت لها الكراطان. قالت لي شنو اخر؟ قلت لها الكراطان والحريره. ايوا بقات تضحك ما عجبهاش الحال. ايوا راه مشات دارت بطاطا هنا تسلق وتتطوط خيزو داكشي ديال الكراطان هكا بالصراحه. ايوا كل نهار ورزقو. فاطمة عندنا تعران بخرج هاد النهار، مازال ما عجنتش بزاف وبقات تبقى منهم. دابا ما خصناش نبقاو نعجنو بزاف الصراحة. دابا الخبز ما تتنكلش بزاف، وين هاد النهار هي عجنات بزاف، الا بقات غادي نديروها في الفريغو ان شاء الله ما نعجنوش. هادشي اللي كاين. ايوا تابعوا معانا نشوفوا فاطمة شنو تجيب لنا. اجي ورينا شنو جبتي لنا. هانتوما خبيت لكم مطيشه راه مازال ولا؟ ها وي بزاف. شحال دايرة مطيشه؟ مطيشه 100 ريال. 2 كيلو. هذا خوتي اللي غالية، هذه 260. هو الوحيد اللي كيبيع 260، كلشي 280 300 280 300. اختي القرعة دارت عظيم. وخيزو ب 180. ويلي اختي. هاد الخبيطه ديال هادي ديال المعدنوس الصفراء نتوما حالفه 50، قال 60 وقال 50. ما كنتشقق. ني فينك يا ميمتي؟ انا مين ديالك ولا السماحة ولا سمحي. فينك يا ميمتي اللي تتجي دايرة الميكات من هنا ومن هنا؟ والله العظيم اخوتي الله يسمح لنا منها ويسمح لنا. يا ميمتي علاش كلشي كاين، علاش كاين. جيبي كتقول لك اللي جبتو راه ما يضربش في الدم. بصح. ودابا مسكينه وكلشي غالي، ما مسكينه كي كانت كدير. الله يجعل ربي يسمح لنا منا في هاد العواشر يا ربي، ويطولنا في عمرها ويعطيها صحيحتها يا ربي. صبرا مشى معايا وجماعه. يسمح لنا منك يا ميمتي، الله يسمح لنا منك. عاد راه الغالي في الصباح مشى جاب العصير وجاب الحليب وجبتي الدجاج، جابت جوج دجاجات. ايوا الدجاج بعدا راه ما غلاش بزاف. ايوا هادشي اللي كاين. صهيب مالك صهيب؟ ملي مشيت هو ناعس الكروسه ودرت به. مالك صهيب مالك؟ منين نعستي السويقه كاملة وكجلستي نعستي في داركم؟ وكان خليتو ما ينعش، راه كيطوف. مالك انس مالك؟ انس. المهم المتابعين دابا راه قربت المغرب. ايوا جاتنا واحد العيطه، الله يعيط علينا وعليكم بالخير. فاطمة اختي مسكينه وقع لها واحد المشكل وغادي نمشيو نشوفوها. المهم غادي تشوفوا في قناة خواتاتي ان شاء الله، غادي تشوفونا مشينا عندها وغادي تشوفوا كلشي نشاركو معاكم. الله ينجينا ونجيكم من المضركات، هادشي اللي غادي نقولو. ايوا الافات في الدنيا والحمد لله، الحمد لله ربي تيدير قدر اللطف، هادشي اللي كاين. ايوا وراه عيطات لي خديجة قالت لي يلاه نمشيو نشوفوها. ايوا قلت لها يلاه، راكم عارفين فاطمة اختي مسكينه ما تمشيوش عندها، ومسكينه حتى هي الكبيرة فينا وبحال ميمتنا. ايوا وضروري نمشيو ما نجلسوش نمشيو نشوفوها. ايوا صافي الفطور راه واجد، عمران ها هو تيدوح، تيبان شو جاي عمران تمرمي. دير bye bye، دير bye bye. ها هو اللي بيد عمران، ها هو بوس ليكمات، ها هو. شوفوا قال لك خاصو تديرو هنا، تديرو التلفازه دابا راه طافية، تديرو الرسوم. تنقول لها انا ما ديريلوش، شو تيضحك؟ تنقول لها انا يعني الوليد مازال صغير ما تحطش حدا التلفازه، وهو تيبقى يشوف داك اللوانات وداك الشيء تيبقى ساكت. ودابا تعلم هاد القاعدة، قلت لها راه عيني غادي تضرو والدماغ ديالو. تتقول لك هي لا ما كاينش هاد الشيء، ما غاديش يضر حتى حاجة. ايوا المهم تتقولوا لنا في التعاليق واش مزيان يبقى حدا التلفازه ولا ما مزيانش. انا تنقول ما مزيانش، يعني ديك الاشعة ديال التلفازه وداك الضواء وداك اللوانات راه يعني مضر ليه، هو بالنسبة ليه هو مازال صغير عاد عنده شهرين. ايوا راه ولفاتو التلفازه وولفاتو يجلس حداها، هادشي اللي كاين. ياك الحبيب ما مزياناش التلفازه تجلس حداها، ها؟ وملي ما تتكونش التلفازه ما تيبغيش يسكت، تيضحك. كبيده ولفتي الرسوم، دابا انت تتعرف الرسوم؟ الكبيده تتعرف الرسوم، ها؟ تتفرج الرسوم. ايوا يلا تمشي معنا فاطمة. ما كرهتش نفطروا ونشوفوهم ونرجعوا. والله ما قلناها لها، قالت لي خديجة ما تقوليها لاش كاع، ما تعيطيلهاش، باش زعما داكشي اللي كتب الله اللي لقيناها دايرة غادي نفطروا مع به، ما قلناها لاش كاع والله ما فخبارها. عيطنا لها في التليفون وهضرنا معاها وداكشي، ولكن ما قلنا لها لا غادي نجي ولا حتى شي حاجة. ايوا صافي اخوتي هادشي اللي كاين. ياسمين راه حتى هي غاده، ما قالت لها ضروري تمشي، قلت لها جلسي مع البنات تفطري معاهم، قالت لك تمشي. تمشي عمران معانا، تجي معانا، ها؟ شنو؟ غيبقى يطوف هاد النهار. يلا حطيتو هادي ولا حمرتوها؟ حطنا. لا محمرة. هادي عاوتاني بحال مازال خضرا. المهم درت ايمان الكراطان، درت جوج الكراطان، غادي نخليو وحده يفطروا بها وحده غادي نديوها معانا. زكريا صايم؟ ها؟ ادخل عاد. بصح ما نمشي نتسحر، ما بغاش. ما بغيتيش تنوض تسحر؟ سي محمد حنا ما نوضناش. انت بالعاني كتبغي دير فيها زعما راك وقت النعاس ديالك. وحنا ما نعش بكري. نعس بكري بالعكس. ايوا شتي ملي ما كاينوش لالاك ما نوضوش الصحة. انا بعدا ما نمشيش نتصحى، انا نعست ما نمشيش نتصحى، ما عرفت لا اللي ناض ولا اللي ما ناضش. زكريا اصلا ملي كانت امي كانت القيامة تتنوض وما تيبغيش ينوض يتصحى، العقلة ملي كانت امي. نوضة زكريا، نوضة زكريا. ما تيبغيش، ملي تينعس ما تيبغيش، كاع المغرب من هي ساعة. استقلقت ملي كتبدا مع 6:15. عاد دابا هي مازال ساعة. شكون اللي قالها؟ انا كبر على انت. ها هي اللي قالتها لي، اللي باقا تمثل عليا هنا، والله الا لا تبارك الله عليك. راني لقيتها 5:30 قبيلة، قلت انا باقا ساعة. لقيتيني ليا. 6:30. قبيلة. 6:30 كتبدا الثلث. لا لا لا، 6:15. يلا يلا، بسلام عليكم. صحة فطوركم. باي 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 باي. عليكم.